حسيتش تطير غتنوض خرج ليا برا. دابا علاش هادشي ما خرج ليا برا؟ علاش هادشي كامل؟ علاش هادشي كامل؟ خرج ليا برا ولدي ما تجبدوش ليا ولدي، كلشي تا لولدي. لا كانت هي كتهضر في ولدها، انا ما نهضرش على ولدي، انا ما كنهضرش على ولادي، على ولادي نطلع بيهم ما نهبطش بيهم. منك ليهم، منك ليهم. بغاتك نزار انا هاد الجواجع صافي طلع ليا في راسي، جمع ساكك وسرعد امك سالينا. انا ما بقيتش باغا هاد الجواج، طلع ليا في راسي، جمع ساكك اخويا وسير عندها. لا كانوا ما مولفين بالدفن، انا ما مولفاش بيه. شوفي راه كتحسب على انا، شوف غير شوف نزار كتعطيني شي حاجه نزار ها؟ كتعطيني شي فلوس؟ لا. كتعطيني تتكسيني؟ لا. كتصبطيني؟ لا. كتعطيني حقي كامله؟ لا. اذا اش بغات هاد المراه؟ بنتي علاش طالعه؟ اش بغات؟ انا اللي كنجيب فلوسي من الطاليش، انا اللي كنخلص طيارات، انا اللي كنخلص الطوموبيلات ديالك. اذا هاد السيده اشنو بغات مني؟ دابا علاش شعل؟ اشنو شنو اللي شعلك؟ طالع مع المنادي كتكذب، قبيله طلعت مع نيبالا تتكذب ليا على ولدي، كتكذب ليا على امي، كتكذب ليا على خوتي، ما تجبدش ليا عائلتي. حنا ما كنرضاوش الدل في بعضياتنا، الا كانت هي تتسب ولادها حنا ما كنسبوش ولادنا. واش جبدات لك هي ولدك؟ اه جبدات لي ولدي. جبدات لك امك؟ اه جبدات لي امي. راه كيكذبوا عليك. لا جبدات لي امي وجبدات لي ولادي وجبدات لي عائلتي. وسمعت بودني، سمعت بودني في اللايف. معرفتش رمشي ضاربه في كنتة تتشوه في ولدها، مرضها غي ولدها وجايه باغا تمرضني انايا ولا صافي مالك حيدي هاد الليل. الاولى ما عجبتها، الثانيه ما عجبتها، الثالثه ما عجبتها، ما باغينش يشوفوك مجوج. انا كنقول لك صافي سدي ديك الليف، راه كيبقاو شويه كيبقاو يسمعوا في شوت. سير خويا خرج، راه كيبقاو يسمعوا. سير خرج، سير خرج. صافي هو صافي سير خرج. لا خرج ما بقيتش نشوفك. مالك مالك سدي الليف. لا ما غنسدش. سدي الليف. لا ما غنسدش. عجبك الحاله ديال الشهره؟ ها صاف او فين ما نجي كل عام كل عام ضاده معايا بحال ضرتها. واش انا مرت ولدها ولا ضرتها عباد الله؟ دابا بالله واش انا مرت ولدها ولا ضرتها؟ عرفتي اش كتقول لهم؟ قالت لهم راه كبر مني يا ويلي. دابا بلاتي صافي نسي هادشي، نسي هادشي يا مالك، نسي هادشي. دابا انا كنت كنهضر معاك بشويه لحقاش شاعله. حيدي اللايف وكلشي غنتفاهموا عليه بالعقل، ثقي فيا. حيدي اللايف، حيدي ما غنحيدش اللايف. واخا اشنو شعلك؟ قلتي لها جبدات تمشي تكذب عليا. دابا تصنطي ليا، تصنطي ليا. جبدات ولدك عطيني الدليل. جبدات ولدي انا نجبد لك اللايف، راه سجلته، سجلته في التليفون الاخر. انا التليفون الاخر كيتشارجا، غادي نحلو وغنوريك اللايف هي ومهدوم الفم ديال فرنسا جالسه كتهضر فيه وكيضربوا فيا. اشنو قالت على امك؟ ما خلات، ما قالت، ما خلات، ما قالت. ضربت في عائلتي كامله، عائلتي اش معده من علاقه بالسوشيال ميديا. ما تجبدش ليا عائلتي وما تجبدش ليا ولادي، فهمتي؟ ولادي ما تجبدهمش. انا ماشي بحالها كتشوه ولادها، حنا ما كنشوهوش ولادنا، حنا ولادنا كنكبروا بهم. واخا يكونوا حمق، واخا يكونوا مسطين، واخا يكونوا مسخوطين، واخا يكونوا شفارين، نضرقوا على ولادنا. لان الوالدين اللي ما يضرقوش على ولادهم شكون غيضرق عليك لما ضرقاتش عليك امك؟ ها شكون غيسترك لما ستراتكش امك؟ جالسه كتفضح فيك. هادشي تيبقى بين العائلات، ما كتعاودش في السوشيال ميديا. وبعد عوداتو حتى انا خصني نبرأ نفسي، من حقي نبرأ نفسي. تبعد مني انا وولادي وعائلتي، تبعد مني معاهم. صدوش لي انا راسي، الله يرحم لكم الوالدين. انا ما ساكنه عندها، ما كنرضاها، ما كنتشي عندها، وما قراها. مشيت عندها وكبرت بها وقلت لها ماما، ولكن بزاف عليا كبرت ماما. مالك مالك؟ قالت لي هما ويلي كبر مني. بديتي ترجلي زعما ديك الترجليه ديالك والصوت ديالك، غتجمع ساكك وزيد عندها. يلا صبر عليا مخي انايا، تبريكة الهبل، هزوا عليا ساكك وسير عند عائلتك وفكوني من هذا الصداع. صافي صافي انا، عطوني غير اتساك. يلا صدعوني مخي، عطيني مليار، عطيني الصداع والمشاكل. صافي سير عند امك اخويا والله يعاون العونات. دوايات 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 اويلي، ملي طرافقت مع تريكة الهبل وانا الدواء عائلة الهبل، كلشي مسطي وكلشي هبيل وكلشي مسطي، كلشي احمق. لا لا ولاد بعقلهم، لا ام بعقلها، لا كلشي مسطي. تريكة الهبل
بغى يحبلوني حتى انا يسطوني في عقلي. سير اخويا تريكتكم نتوما مسطين نتوما هبا ما عرفتش تريكه كلكم تريكه بحالكم تحمقوني انايا. انا ما باغاش نعيش بالدواء فهمتي، انا ما باغاش نعيش بالدواء وما تجبدش ليا ولدي. ولدي ما تجبدوش، تجبد ليا ولدي يمشي مع القانون. دابا جبدت لك ولدي؟ جبدت ليا ولدي، ما تجبدش ليا ولادي، كلشي تا ولادي. يجبد ليا شي واحد ولادي نحي امهم الله. تجبدش ليا ولدي منك ليا من. شوف غنقول لك جوج كلمات، خليني ندير اللايف فهمتي، خليني ندير اللايف. شوف جبدت ليا ولادي، جبدت ليا امي، امي مسكينه ميته في قبرها، جبدتها، جبدت ليا خواتاتي ما كتعرفهمش، عائلتي ما عندها حتى علاقه بالسوشيال ميديا، عائلتي ما عندها حتى علاقه بالسوشيال ميديا، عائلتي ما راضينش بهذا الزواج، عائلتي قالوا لي دليتينا وطيحتينا راسنا لتحت، ما راضينش بهذا العائله وما راضينش بهذا الزواج، وانا مضحيه معاك وجايه ساكنه في التمسنه على ودك باش نديك الطاليان، وهي كتضرب ليا في ولادي وكتضرب ليا في عائلتي وكتشوه فيا. علاش؟ صابت الناس محبه الناس ليا، شافت الدعم معدي غتسطى ويخرج لها العقل، عقل غيخرج. ودابا خويا الله يرحمك الوالدين سير ضرب دويره، خليني ندير لايفي. خليني ندير وحيدي غلايف، خليني ندير لايف. غلايف وحيدي غلايف، انا مسك راس وشوف نزار وجبدت لي امي. امي اش دارت ليها باش تجبدها؟ امي ملي كنت انا امي، امي ملي كنت انا، ملي كانت امي حيه ما كنتش انا في السوشيال ميديا، ما كنتش داخله للسوشيال ميديا ملي كانت امي حيه. امي انا مرضيه اميمتي وكتموت عليا وكنموت عليها وانا صغيره في خواتاتي. ما تجبدش ليا امي، الا كانت هي حقوده ما تجبدش ليا امي، ما تجبدش ليا ولادي، ما تجبدش ليا اسرتي. حقاش انا جايه ندير فيك غير خير، جايه نقدك. ودابا خويا ما غنبقاش نقدك. لا يعجبك بزاف عائلتك، جمع اخويا صاكك وسير عندهم عائلتك. ما بغيتش انا نزيد عليك طالع غير فهمي. دابا اش من الله يشفيه؟ راه ما مولفاش بالدم. انا جيت باش ندي راجلي معايا، اوكي؟ ما جايه نتحارب حتى مع شي حد. وهاد ولدك، هاد ولدك اللي كتقولي عليه مسخوط، هاد الولد اللي كتقولي عليه مسخوط بينك وبينه. هذاك الشيء بيناتكم قديم من ايام البوز وانتوما محاربين. اوكي انا ما تجبدينيش باش تنوضي في اللايف ديال المنادي مهدوم الفم ديال فرنسا وتنوضي تقولي لي مسخوط هو ومسخوطه هي. انا بزاف عليك انت مسخوطه، وما تجبدينيش وما تجبديش يا عائلتي وما تجبديش ليا ولادي. اوكي ولا راه غادي نلتجئ للقانون بينك وبين ولدك فهمتي. انا هاد الولد ديالك اللي جايه ندير فيه غير خير ومضحية بعائلتي ومضحية بكل شيء، أنا هاد ولدك اللي صدعتيني عليه، اللي مرضتيني عليه، شديه عندك، شديه عندك، لا بغى يجي عندك شديه، عطيتولك، ما تجبدينيش أنا وما تجبديش يا عائلتي وما تجبديش يا ولادي، خط أحمر، ولا راه غيكون بيني وبينك القانون. صافي الله يرحمك. كون كنتي كتعرفي الله ما تهضريش مع صحاباتو ومرتو اللي في الحلال ما بغيتيهاش. حنا هضرت لي على ولدي. شنو قلتي لي؟ قاعد مهدوم الفم ديال فرنسا، قاسة كتقول ليه ليحة ولدها دايرة ولدها، ولدي عالدارنا، ولدي عالدارنا وبعدي من عائلتي وبعدي من ولدي وبعدي من عائلتي. البوز وابشا البوز في ايامنا دا حسي ونزار السبيتي فهمتي. يلا باغي نسد زبرة. او العم اللي جا، العم اللي جا عاطياني جورج واسوف. او منك لولدك ما تجبديش يا ولدي، ما تجبديش ليا ولدي، ولدي ما تجبديش، اسرتي ما تجبديهاش، لان اسرتي ما كيديروش هكا لولادهم. علاش حنا هادشي في الاسره ديالنا؟ نجي عندك اش غنجي عندك ندير؟ واش من نيتك نجي عندك انا يا مدام؟ واش تي من نيتك انا نجي عندك؟ صافي مالك راه كون شتي دارنا في وتزم.